السلام عليكم اخوتي خواتاتي، في فيديو جديد، في حلقة جديدة وحلقه مفاجاة من الحلقة الخامسة من كوميديا كاش الموسم السادس. ما سخيتش بكم، قلت ندير حلقة خامسة لكم وليا ونضحكوا كاملين. عواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد عليكم، باش ما تمنيتو يا ربي بالنجاح والتوفيق لكم كاملين يا سيدي ربي، وتبارك الله عليكم. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تفعلوا زر الجرس وتشتركوا في القناة باش تولي ديك البطونه حمراء بطونه بيضاء وديروا الاول ونبداو. قال لك هذا واحد الدري بغى يخرج يلعب كره مع الدراري صحابو. المهم بقى كيلعب معاهم بزاف، ماركا بيوت، بلوكا كره في الصدر ما خلا ما دار بها. ملي مسو واحد الدري، مسو شي شوية، مسو على كتفو طاح. ملي قالوا لي انوض اصاحبي نوض نكملوا اللعب، قال لهم كارتي دي كارتي دي كارتي. دار لهم اللعب ديال كارتي. الى عجبكم سكيتش ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا الاعجاب بالفيديو وضربوا لايكات بزاف في الفيديو ان شاء الله باش يوصل بزاف الناس، وبارطاجيو مع صحابكم. عيد مبارك سعيد عليكم، peace and love. نتلاقاو في رمضان 2026 الجزء السابع كوميديا كاش. تهلاو.